أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم 25 پارہ اپنی رکوع سے 20 رکوع کی تلاوت کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ صحیح مجھے پڑھنے کی توفیق دے. آمین ثم آمین. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَخْسَرُ المبطلون وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنكم لا نستنسخ ما كنتم تعملون فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن ظننا إلا ظنا وما نحن بمستيقنين وبدلهم سيئات ما عملوا ما هاك بهم ما كانوا به يستهزئون وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا واليوم لا يخرجون منها ولا هم يستحقون فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. آمين ثم آمين. 25 پارہ 19-20 رکوع تک کی تلاوت پڑھی. اگر کوئی غلطی اللہ پاک معاف فرمائے. اور آگے 26 پارہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں شروع کریں گے. اور جب دنیا فانی سے رخصت ہو ہماری زبان پہ ہو بحق لا الہ الا اللہ محمد